Coucou الاحباب، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيده. Alors جيتكم اليوم بتحليه بزاف شابه تبرد الخاطر في هذا رمضان. Alors كيما كنتو تشوفوا في récipient لهنا درت la crème pâtissière اللي كنت خدمتها وزدت لها زوج مغارف كبار تاع الكراميل، وانا حندخلها la crème chantilly باش تولي لي crème diplomate ب le goût caramel كيما راكم تشوفوا. Alors الوصفة هذه صدقوني بزاف سهلة وبزاف خفيفه. Les ingrédients كامل راح نخليهم لكم من تحت تاع الوصفة باش هكذا تجيكم سهله، تبعوا معايا برك كيفية التحضير. Alors كيما راكم تشوفوا بعد ما ولات la crème diplomate تاعي واجده، جبت لهنايا le plat تاعي هذا و bien sûr شمخت كامل le biscuit وحطيته كطبقه من تحت هي الاولى. وكيما على بالكم لهنايا راني شمختو في النسكافيه، درت كاس تاع ماء كبير وزدت له النسكافيه وهكذاتيك شمختو فيها. درت طبقه تانيك تاع la crème diplomate ومن بعد زدت طبقه تاع البسكوي وزدت لها طبقه واحدة اخرى وزدت الطبقة الاخيرة كيما راكم تشوفوا، ونختموها ب la crème من الفوقه كيما راكم تشوفوا ونيطاليوها كامل هكذاتيك. و bien sûr كي نكملو نخبطو le moule تاعي باش هكذاتيك تتوزع لي كامل la crème في les arêtes تاع le plat تاعي. ومن بعد انايا شفت لهنا décoration trop simple كيما راكم تشوفوا، درت la caramel وجبت un cure-dent ودرت des traits هكذاتيك، trait طالعه و trait هابطة حتى خرجت لي la forme تاع le mille-feuille اللي نعرفوها كامل. Après ما كملت la décoration تاعي simple، حطيتها في ال frigidaire pendant 2 heures وخليتها تبرد bien. هكذاتيك التحلية تاعي راهي prête ودوكاتيك نقدر نقطعها بعد ما جمدت لي la crème. كي قطعتها حطيتها dans un plat، شوفوا لي شكل تاعها كيفاش تجي واقفة وتجي شابه و surtout بنينه ب le goût caramel. ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاع اليوم وسيوها على هلاله وتخلوا لي رايكم sur commentaire. دوكا ما عليا غير نقول لكم سلام للوصفه القادمة ان شاء الله.